بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض. يا غني يا مغني يا حي يا قيوم، يا قوي يا عزيز يا فتاح يا رزاق، يا واحد يا أحد يا رحمن يا رحيم، يا مالك الملك يا واجد يا ماجد، يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا عزيز يا جبار يا خالق يا بارئ، يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم، يا غفور يا رب يا مقيت يا رب، يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا رب يا غفور يا رب يا غفور، يا الله يا شكور يا الله يا شكور، يا كبير يا رب يا كبير يا رب، يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا الله يا حق يا الله يا سميع، يا بصير يا الله يا حق يا الله يا الله يا بصير يا الله يا سميع، يا الله يا حق يا الله يا سميع يا الله يا بصير، يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا الله. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض. يا غني يا مغني يا حي يا قيوم،
صمد يا قادر يا مقتدر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا خالق يا بارئ يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا الله يا حق يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا حق يا الله يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا حق يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا الله أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده